لاباس؟ Bien، اموري لاباس، دعوه لاباس، كل شيء bien. راني نقرا هنا حاجة ما باليش لا كاينه منها. صح هذه كاينه منها والله. اه شيكولا، فهمتش انا معليش وعلاش شيكولا؟ Parce que ان شاء الله يكون معايا حاجة حلوة، انا شيكولا نموت عليها بعدا. صحيتي. ولا تحصلوا على دراهم كبار، قالت لكم مازالوا مالا كي تحصلوا نهضروا. هاي زعما ان شاء الله شيكولا يتهلا، شيكولا تهلا الله. نحي واحد شوف. نبدو بسبعة. شكون؟ سفيان هذا؟ والله هو الانتي كامل. ميسر bon courage ان شاء الله. حاضر، هات ديول، هات هات ديول، والله حاجة مليحة. هات ديول يا راجل، هات. دومونداني urgent. Urgent. وانا قلت له هضر مع الرئيس. والرئيس عمك حيطك. قال له قول له هضر مع ال PDG. ثاني محمد قال له لا خاطيني، قال له هضر مع ال PDG. ياك. ايه ما كاش فوق ال PDG، ما كاش فوق الرئيس، الرئيس هو اللي ديسيدي. ايوا هو مالا اللي بعث الطيارة. تروح انت تلعب الفوق. هات شوف parabole كي حكيت على الريال. هيا ان شاء الله. صح هذا التريكو قديم هذا تاع الريال. تاع الريال ليه؟ ايه دور شو دور. يا حالة دي ماريا يا حي، يا حي عندهم اللي راح يا حي. حالة دي ماريا يا حي. ابعد. ريال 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 ريال، c'est très logique، c'est très logique، c'est très logique. هكذا مصطفى، اكرام الضيف واجب. واش قدرنا؟ الله يرضي عليك يا مصطفى. ان شاء الله حاجة خفيفة. امين. ناوي لخوك. تفضل 100 مليون هنا. 50,000 دينار. وشنو؟ ها وجهها ما عجبنيش كي قعدت هنا. كي قعدتي ما عجبك هنا، كانت شفت bien، كي لحقتي لهيك كانت ولا عجب صحيت. سبحان مبدل الاحوال. سبحان. نفتح؟ ايه. رغم ان وجهها ما عجبكش يعني. تحير. لا نبغيها. نبغيها. طيحتي لها الدمعة هكذا حرام عليك. لا شتي سبحان الله العظيم. شتي صحتي يا دري معانا منك صح. ايش بيك؟ تقصر معاك يا ولدي. او ماكياج يا المك. ديري هذيك تاع انا اللي تقتلني تاع هذيك تاع يشدوا النفس بها هذيك. هاتي parabole على الدموع هذه الجميلة. Parabole تفضل. هايلة 5000 هايلة. هاي يا سيدي. لا لا الرئيس. Bonne chance. حيت ديول مثلا. ان شاء الله. هايلة هايلة هايلة. 200 زيدي واحدة. ما عنديش papier mouchoir. ما عندكش، زيدي واحدة دمعة، زيدي واحدة. عندكش؟ عطيوها تمسح دموعها. انت باك مش papier، انت salopette complet papier mouchoir. واش راك دير؟ Complet. راني جاياتك براحتك ما تخافش. راح. 5 دينار. 5 دينار. ان شاء الله. تاعها. 5 دينار. جول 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 جول. معايا حبيبي لاباس؟ واش قالت لك؟ OK 655 مليون بالتحديد هما المبالغ اللي تخليتي عليهم نهائيا في السلسلة الاولى تاع 6، والبنك من اجل ذلك يعطيك عرض متواضع جدا واضح. شحال؟ 10 ملايين سنتيم. تدي ولا تخلي؟ خلي خلي والله والله. Comme d'habitude. Comme d'habitude. غنية هذه على بالك. هايلة ديول هايلة. Comme d'habitude. الأخت حسينة من بسكرة. من بسكرة الأخت حسينة الممرضة تاعنا. إن شاء الله حاجة خفيفة. إن شاء الله. واش تحليها بلا ما تنحي الخيطة تاع ربك. انت ممرضة يا اخي، ممرضة ممرضة ما تخافش. Danger خويا. شو صاري؟ صاي تخرج غير les milliards دوك. ثم انتم كي تحرقوها ملي كامل وما تروح عند مرضى صاي. ضربتوها بعين. والله نزيد شوية ونبكي. نعم؟ نزيد شوية ونبكي. Papier mouchoir، papier mouchoir، اعطوني papier mouchoir، اعطوني. ما فيهاش. صحيت. شات كيفاه؟ اول حاجة علمتها لي ماما، واش هي؟ واش هي؟ كي يجي راي عمو واش نديروا له؟ bye bye. bye bye. ممكن دير معك parabole مليحة، parabole المنيعه parabole. لا عندنا. لا عليا هذه مين؟ عندنا. عندكم هذه الدنيا مليحة، زيادة مليحة، نزيدوا لك واحدة اخرى. هذه حنا parabole تاعنا spéciale. ثانية نشرب الماء. اشرب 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 يا بنتي. هاك. قلت له يا ودي حلف 300، قال لي استني. عندك العقل، انت ادرى، انت اللي تعرف، احنا راني هنا نتبع برك. 18 مليون سنتيم، هل تدي ولا تخلي؟ خلي. خلي ندي. ان شاء الله. حط سعيد. بوم. ايه ال parabole، ايه هاي ال parabole. خسارة ما يشرحها بال parabole. تهنيت. خسارة. Pourtant عندنا parabole هايل هنا. لا تهنيت. خسارة والله تحير. نحاوهم les paraboles دوكا. نحاو les paraboles. Voilà الله نحاو les paraboles كي لحقت لي انا حنحي ال parabole. C'est bon؟ هي. ها قلت برك. Bon courage. ان شاء الله خويا. أنا concentré نبعد لها الدراهم، بس دقيقة أنا نبعد. لا لا لا. نبعد. اي خرج آخر حصة، خرج بومة باش يكون على بالك. بكري مش عارفة مش عارفة. سفيان. سفيان. إن شاء الله ما تكونش بوم. لعب لك على ال moral. لا معليش خويا، غير كيف ما جات تجي. ان شاء الله حاجة خفيفة. ان شاء الله. 13 زائد 2 تساوي 20، 20 مليون سنتيم، 200,000 دينار جزائري. نطرح السؤال ومن بعد دير تجاوبي، واني لاحظت بلي انت راكي تجاوبي برك، يعني تجاوبي شغل مباشرة، ما تخميش. انا كنت ثانية واحدة خممتي مليح تدي ولا تخلي عرض البنك. تفضلي دوكا وجاوبيني. حاب يقول 20 مليون سنتيم. خلي هذا ما بقاو لنا 5 مبالغ صغار. تفضل. افتح. شديتك عاونتك، انا ما قلتلكش بلوكيتك، شديت عاونتك. هاك ما رحت مليح. صاروخ ارض ارض. الا كاش ما كان هربق. حاكمه روحك ما حكماش. حاكمه روحك ولا ما حكماش؟ شوف شنايا. شوف شنايا. هذه دي كاع الاخر. هذه انطلق يا البشير. انطلق يا البشير، انطلق. سفيان قطاع الصحة راه حاضر بقوة. نعماه. إن شاء الله ما يخرجش هذيك تاع حسدونا. إن شاء الله يا رب. كيش عطاها لنا يا أخو. أستاذ نجيب. عيطلها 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 عيطلها، قال أرواح أرواح أرواح. إيه. وزارة الدفاع. حط ساعات. عندها بيجي كحل. صاي افتح. مليح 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 مليح. قال لي في وجه ناس المنيعه وفي وجه ناس غردايه، قول يا ودي تبدلي، البنك يعرض عليك التغيير. قال لك ربما نعم. قولي دي ولا تخلي. صح، سامحني سامحني سامحني. هل تدي وتخلي عرض البنك وما تقلقيش؟ خلي خلي واحدة واحدة واحدة. صديقي Bonne chance. سامحني. عندك شك؟ قول لي حاجة خفيفة. إن شاء الله. أرواح أرواح خويا أرواح. هذه لا، هو يفتح. هذه سلكتي منها، انا صريح، انا نقول لك هذه سلكتي منها. وش ايش فيها؟ واحد، تفضل. سلكتي منها. البويره حبيبي محمد معين بسام. محمد هات كاسكروت، هات حاجه، هات، ما تعطيناش برك حاجة حمراء وصاي. Number uno. هات لي البنك يعرض عليك التغيير. في عيني زعما في ميزك كاين المحتوى تاع العلب، انا في عيني ما كانش. خلي ان شاء الله في اخر. امين ان شاء الله. الحمراء برك لا لا. معليش نشوفها؟ تفضل. يا ودي قولوا لنا. فيلم تاع كرنفال في دشره. Oui. عثمان علي واتني ثاني قسم عليهم في الدراهم. Oui. عتيقه شا قال لها؟ صقيره. خير من 200 مليون. نعم راني حاس. راك حاس؟ OK. نهائي ونهائي ان شاء الله تسلكي منه. جوج خطرات. البنك قال لك خلينا نعيشوا حصة ما تشبهش الحصة تاع مدام سهيلة، وبالتالي هو عرض عليها مرتين التغيير، معاك تي راح يحاول برتي الثالث. البنك يعرض عليك التغيير للمرة الثالثة. تاخذ الرد تاعك اذا سمحتي بعد الفاصل. خلي خلينا نروحوا، خلينا نروحوا للدار يا صديقي. سينما هذا. قال لي بالصباح يا خلي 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 خلي، عجبني الحال. قال لي تقلقت منها، قال لي بالسير تخلي لي مليح ونقعدوا شافين على l'émission هذه. البنك يعرض عليك 120 مليون سنتيم. ها يا سيدي دوك. قابضة. حظ سعيد ان شاء الله. ان شاء الله تكون من نصيبك هذا من. لا ما يسلم يا اخي. قطع علبة فيها 750,000 صح؟ قطع علبة فيها 750,000. هي راكي تشوفي عايشة زعما قولي لها، هي تشوفي زعما شغل. قطع علبة فيها 750,000 وقطع علبة فيها 200 مليون. البنك يعرض عليك 120 مليون. وعلاه؟ وعلاه؟ خاطش كان تايق بليتي تقولي له لا لا. كان قادر يعرض عليك 199 مليون وتقولي لا لا. صح؟ خاطش قلتيها مرتين من قبل. صح 120 مليون مقارنة ب 750,000 je pense c'est super exagéré. باش ما نقولوش باللي ضيعنا 4 ولا 5 دقائق pour rien تاع التفكير، خاطش كانت واضحة وضوح الشمس. ومبروك عليك. مبروك عليك مبلغ 200 مليون سنتيم. تقتسم صاحب ال SMS. باينة شويه، 120 مليون مقابل 750 الف، واضحه.